طيب الآن ننتقل عنوانكم للزبدة يعني مع كلمة رئيس النادي للدورة الحالية الأستاذ والدكتور إن شاء الله قريبا صالح قاضي. تفضل مشكورا. السلام عليكم. أولا أقول مرحبا وأهلا وسهلا فيكم جميعا، نورتونا في هذا اليوم المبارك إن شاء الله. تشرفنا بجمعتكم ومشكوركم للحضور. واليوم ممطر، وإحنا عادة لما يكون في مطر نستبشر، نقول يعني هذه بشارة إن شاء الله لليوم وللافتتاح وللدورة إن شاء الله. الله يحييكم وأهلا وسهلا. طبعا من هذا المنبر ومن هذا الحضور الكريم يشرفني أن نعلن رسميا عن افتتاح الدورة الثامنة والثلاثون للنادي السعودي في مدينة ليدز. الآن فيما يخص الرسالة والرؤية والأهداف، طلاب الإدارة ممكن يعني بشكل أخص يعني العامية بشكل عام يعرفوا أن ممكن في فرق بينهم، لكن طلاب الإدارة بشكل أخص. لكن أنا ودي أختصر الرسالة والأهداف في شيء واحد، إنه إحنا هنا لخدمتكم جميعا، يعني رسالة رؤية أهداف النادي وضع لخدمة طلاب ومبتعثين ليدز، ويعني إحنا فقط تطوعنا من وقتنا لخدمتكم. فبأيا كانت هذه الرؤية أو الرسالة والأهداف فالهدف واحد، إنه إحنا هنا إن شاء الله نعينكم بقدر الإمكان. ولكن أنا يعني كتبت رسالة بجروب الواتساب للناس يعني الموجودين في الجروب، وضحت إنه من غير تعاونكم بعد الله سبحانه وتعالى ما نقدر نسوي شيء. لازم الجميع يتعاون. يعني الكثير منكم ما افضل ممكن يترشح لرئاسة النادي، يعني ما يبغى يكون في الصورة الرسمية، تمام؟ فاحنا طوعنا كنا في الصورة الرسمية، لكن هذا ما يمنع انه الجميع يساعد من خلف الكواليس على ما بيقولوا، تمام؟ ومثال بسيط يعني بالتسجيل، لما احنا نفتح روابط التسجيل يعني لها غرض، تمام؟ مثلا القاعة الآن حسبت على أعداد الناس المسجل، فالآن لما يحصل زيادة الناس اللي تيجي متأخر يعني راح تواجه مشكلة في أعداد الكراسي. فدائما يعني هذا مثال واحد، لكن دائما نتمنى أن الجميع بقدر الإمكان يساعدنا في أي شكل من الأشكال يعني اللي تقدروا تساعدوا فيها. طيب فيما يخص الهيكل الإدارية، طبعا عرفتكم على نفسي، أنا صالح قاضي. بعد كده عندنا رئيس هو الأخ عبد الله سليمان، كثير منكم ممكن يعني تعرف عليه. بعد كده عندنا اللجنة الثقافية والاجتماعية عبد الله الغزي اللي هو كان يقدم الحفل. وعندنا أخيرا رئيس اللجنة الرياضية الأستاذ عبد الرحمن النادي. هذا الهيكل الإداري الرئيسي النادي. طبعا يعني من الأشخاص المتعاونين معنا على ما نقول من خلف الكواليس، الله يعطيهم العافية جميعا. كذلك ما ننسى أن اللجنة النسائية لها إدارتها ومشرفتها يعملون أيضا جاهدين على هذا الشيء، ولكن نحن حريصين على أننا نعرف في أعضاء اللجنة الإدارية لشؤون يعني خلينا نقول الرجال أو القسم هذا اللي احنا فيه. طيب بعد كده راح نشير إلى بعض الخطط المتوقعة إن شاء الله. لعل عسى يكون أفضل. أول شيء فيما يخص الأنشطة الاجتماعية أو الثقافية، اجتماعية ثقافية، تمام؟ في عادة كانت موجودة زمان للناس اللي كانوا هنا في عام 2015-16 اللي هو لقاء يوم الجمعة. كان هذا اللقاء يتم في مسجد الجراند موسك بعد الصلاة في الغرفة القزازية الموجودة هناك، قهوة وتمر ويعني سوالف طيبة. الآن راح نرجع لهذه العادة بمشيئة الله ابتداء من الجمعة القادمة في الجراند موسك. بعد صلاة الجمعة راح نكون متواجدين، نتوقع نص ساعة، لكن طال الوقت أو قصر يعني إحنا موجودين هناك. فنتمنى في الجراند موسك من الأسبوع الجاي يعني ينضموا ويشرفونا، يعني ناخذ أخبار بعض. الشيء الثاني عندنا ما نسميه الديوانية الشهرية. راح يكون في إن شاء الله اجتماع شهري، الغرض منه يعني اجتماعي. قد يكون في يوم السبت، يعني غالبا يوم السبت في منتصف كل شهر، وكل يعني إن شاء الله سبت يكون له فعاليات مختلفة، يعني كل اجتماع هيكون له فعالية مختلفة. قد يكون يعني ممكن شوي أو في مطعم أو في مكان مختلف في حديقة، يعني كل اجتماع هيكون له إن شاء الله خططه،
تمام، راح نعلن عنها مسبقا. كالعاده هنطلب منكم التعاون في التسجيل، يعني متوقعين نروح مطعم او شيء. من ناحيه الانشطه العلميه في خطط كثير ان شاء الله انه يكون عندنا مجموعه من المحاضرات والدورات والايام العلميه. محاضرات والدورات معروفه، وراح نبدا ان شاء الله باول دوره هتكون يوم الاثنين 11 مارس تقريبا مع الدكتور خالد الحسيني، راح نعلن عنها التسجيل قريبا. هذه اول الانطلاقه، بعد كده ان شاء الله راح يكون في مجموعه من المحاضرات، نتمنى تكون اسبوعيا او كل اسبوعين حسب الامكانيات. الايام العلميه قد يكون شيء جديد، لكن الفكره انه يكون في عندنا يوم علمي مكثف، غالبا يكون في نهايه الاسبوع من اول لاخر، وفي مجموعه من ورش العمل والمحاضرات المختلفه لمحاضرين مختلفين. من ناحيه الانشطه الرياضيه، طبعا عندنا نشاطين الرئيسيه اللي راح يعني ندعمها، اللي هو كره القدم وكره الطائره. يعني من الان الشباب بداوا يسووا تمارين لكره القدم والطائره، ولكن هذا لا يعني انه فقط مقتصرين على كره القدم والطائره. لو اي شخص منكم عنده رغبه لموهبه اخرى او لرياضه اخرى مثلا كره السله والتنس، يعني يبادر يتكلم مع اداره النادي، يقول انا عندي كذا، واحنا مجموعه شباب او جروب حريصين على انه يكون في تنس او ايا كان انشطه رياضيه اخرى، وراح يعني نحرص على انه النادي ان شاء الله يدعمها بقدر الامكان. فلا تترددوا انه تتكلموا معنا في هذا الجانب ايضا. اخر شيء عندنا اللي هي الانشطه الترفيهيه، ايضا في الخطه ان شاء الله، يعني راح نحرص على انه يكون في بولينج، هذا شيء معتاد عليه. ايضا لعبه الليزر جيم حرب الالوان، الليزر جيم فيه اختلاف، في بعض الناس يظن للاطفال، في ناس يظن للكبار، لكن راح ننظر كيف يعني موضوعها هذه الاثنين. ايضا عندنا الايسكي، الخطط المتوقعه اللي راح نعلن عنها ان شاء الله قريب، راح ننظر لها فرق ويعني نحجز مكان لها. واخر شيء عندنا زياره برضه ان شاء الله نتمنى انها تكون قريب الى مكان تصوير مسلسل إيمرديل. هذا المسلسل يتم تصويره في ليدز، من المسلسلات المشهوره على قناه اي تي في للناس اللي عندهم تلفزيون بريطاني. راح نرتب زياره لي، يعني انا رحت مره جدا مثير للاهتمام، انك تشوف كيف الاشياء تتم خلف الكواليس، الشوارع، المحلات كلها يعني تحت سقف واحد. ايضا راح نعلن عنه التسجيل. الأنشطة العلمية والثقافية راح تكون إن شاء الله بالتعاون مع جمعية الأخوان اللي ما يعرفوا الجمعية السعودية في جامعة ليدز. هي جمعية مثل أي سوسايتي أو جمعية موجودة في جامعة ليدز، يعني هدفها أو التارجت تبعها هو طلاب جامعة ليدز. لا تترددوا أنكم تتواصلوا معهم إذا عندكم أي احتياج أو رغبات في جامعة، تواصلوا معهم وهم يعني راح يستمعوا لكم. السنة هذه هي بقيادة أمل باشيخ، لكن معها فريق كبير، فلا تترددوا يعني إذا في عندكم أي تواصل مع الجمعية السعودية. طيب، بعد كده عندنا القضايا المطروحة. حقيقة ما أخفيكم علما أنه النادي في هذه السنة له توجه مختلف إن شاء الله. من ناحية توجه النادي نحرص على أننا نبني عمل، سميناه احنا في فريق العمل نبني عمل مؤسسي. الآن كل رئيس نادي يجي يبدأ من الصفر، ما يلاقي أي شيء يساعده للبداية. إذا كان عندك رئيس نادي متعاون سابق راح يعطيك بعض المعلومات، غير كذا لازم تنطلق من الصفر، تبدأ تبحث عن أرقام القاعات، المطاعم، المدربين، كل شيء تبدأ من الصفر. فإحنا راح نحرص إن شاء الله على أنه يكون في عندنا عمل مؤسسي، بمعنى لستة بجميع الأرقام للقاعات، للمطاعم، لمحاضرة الاجتماعات اللي حصلت، كيف توصلنا للقرارات. الأهم من ذلك هو أملاك النادي، خلينا نسميها يعني. النادي ما عنده يعني عهد كافية، فراح نحرص انه يكون في بروجيكتور، الشاشة، الاشياء هذه كلها النادي قد في يوم من الايام يحتاجها، انه يصطحبها اي قاعة ما فيها ادوات او الدورة اذا امكن يكون عنده جميع هذه المعدات، وتبقى هذه العهد تسلم من قبل إدارة لإدارة. فهذا يعني توجه كبير. ايضا من ضمن الاشياء اللي حرصنا عليها هو شعار النادي. معليش الصورة ما هي واضحة، لكن الناس اللي يعرفوا شعار النادي حذفنا منه الدورة الثامنة والثلاثون. والهدف من هذا الشيء هو انه الشعار هذا يتوحد بشكل مستمر. طبعا يبقى القرار لرئيس النادي القادم اذا يحب يخلي الشعار ولا لا، بس هذه مبادرة مننا، بحيث انه مو كل سنة يعني
يعني اذا عندنا اوراق، عندنا مستندات، عندنا الاستندات الترحيبيه كلها تتلف بسبب وجود رقم الدوره القديمه. فهذه كلها ان شاء الله حريصين عليها من ناحيه توجه النادي. الشيء الثاني المعاهد. استفسار دائما احيانا يحصل في الجروب في تويتر انه ايش افضل المعاهد؟ ايش افضل معاهد في ليدز؟ هذا دائما يحصل استفسار بشكل مستمر. فاحنا الان يعني بصدد ان شاء الله اننا نسوي استبيان، وهذا نحتاج فيه تعاونكم. اي شخص يدرس في معهد في الفتره الحاليه او درس او يعرف احد يدرس، يكتبه في اي معهد وايش كان كويس او سيء بالنسبه لهذا المعهد. تمام؟ جدا مهم انكم تعاونونا بحيث نجاوب على الناس بارقام واضحه بناء على تجارب الطلاب. هذا المعهد سيء او هذا المعهد ممتاز بناء على ردودكم وتقييمكم. تمام؟ المعاهد اللي راح يكون لها تقييم جدا سيء، احنا من جانبنا كل اللي نقدر نسويه انه راح نرفع للملحقيه بهذه النتائج اللي وصلت من الطلاب. بعد كده ايش راح تسوي يعتمد عليها، فنتمنى انهم راح يعني يتفاعلوا معنا، لكن احنا راح يعني نلتفت لهذه المشكله. المشكله الثانيه او الثالثه اللي هي مشكله السكن. كثير منكم مر في هذه المشكله انه وصل وما حصل سكن او تعب يعني يبحث عن سكن مناسب. فاحنا ان شاء الله في صدد اننا نبحث خلينا نسميها شراكه او ايا كان مع مكاتب العقار، بحيث انه يصير في تنازلات للطلاب السعوديين اللي يوصلوا، تكون عمليه الفيوينج يعني جانب كثير في عمليه السكن راح نحرص على اننا نحله. ايضا سوينا لجنه تتبع للنادي اسمها لجنه السكن، او يعني بشكل عام اسمها لجنه استقبال المبتعثين، تستقبلهم من المطار، توفر شرائح، وايضا يسوي لهم فيوينج للسكن. ما راح نتدخل في اي عمليات ماليه او عقود، لكن تنتهي مهمتنا باجراء فيوينج لشقه او لمكان معين، يبقى بعد كذا للمبتعث حريه القرار. الفنادق ايضا احنا في صدد اننا نشوف اتفاقيات مع اكثر من فندق في السيتي سنتر ليدز، بحيث يوفروا اسعار خاصه للسعوديين للناس اللي يجي ما حصل سكن. تمام؟ كثير منكم اهلكوا سعر الفنادق لما وصل وما كان عنده سكن، فراح نحرص ان شاء الله نوفر لكم اتفاقيه مع بعض الفنادق، بحيث لو وصلت وما قدرت توفر سكن تتوجه لهذه الفنادق باسعار جدا رمزيه ان شاء الله. واخيرا عندنا الحضانات. كثير منكم مرافقين او عنده احد مرافق ويعاني من مشكله، عنده اطفال ويبغى يدرس لكن بسبب الاطفال ما يقدر، فبرضه احنا راح نحرص على اننا نتواصل مع حضانات ونشوف اسعار. طبعا هذه كلها خطط وقضايا متوقعه، راح نبذل قصارى جهدنا ان شاء الله اننا نحلها ونحدثكم اول باول باللي يحصل. اول شيء في يدنا، لكن الباقي كله على تعاون الجهات الثانيه معنا. فان شاء الله يعني راح نحرص فيها. البنوك برضو راح نحرص على ان يكون في بنوك تقبل الطلاب القادمين من المعاهد التجاريه. الطلاب عادة المعاهد التجاريه ما في بنوك تقبلهم بسبب عدم وجود اثبات سكن او غيره. مع ان الان في البنوك الاونلاين هذه حلت يعني ازمه في البدايه، خصوصا مع الملحقين، يعني تراسل الملحقين. اخر شيء